سلام بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بغينا نديرو البغرير الكاسكروط، وقلت لاختي اجي نتشاركوا مع المتابعين ديالك هاد الوصفه، ان شاء الله راه كتكون ناجحة. المهم البنات، عندنا هنايا السميده راني غربلتها. المهم الكاس اللي بغيتو، كيما بغا يكون الكاس عبروا بيا، العنبه هو اللي غنعبروا به جميع زعما الماء والسميده. عندنا نديرو 3 الكيسان ونص ديال السميده. مريم راه كيصدق ليها البغرير 100%. ما عرفت اختي، عندك يحشمنا هاد النهار. ان شاء الله ما غاديش. هانتوما البنات، 3 الكيسان ونص ديال السميده. المهم نتوما خذوا الكاس اللي بغيتو، حنا باي كاس تقدروا تعبروا، غير هو الكاس اللي عبرتو به السميده خصك تعبروا به الماء. به الماء. 3 الكيسان ونص ديال السميده وصافي. شحال بالغرام ما يعادل؟ والغرام ما عرفتش، 400 غرام كنظن، 400 غرام. ممكن. ما وصلش 500 غرام. ماشي 500. المهم كما قلنا لكم يعني الكاس هو الاساس باش تعبر السميده وباش تعبر الماء. ايوا عندنا هنايا غنديرو شوية ديال الخميره ديال الدار، غير شوية البنات، صافي غير شوية، معلقه صغيرة تقريبا. اصلا راه الجو يعني سخون، ما تكثروش، ما تكثروش بزاف. هنا غنديرو الملحة، صراحة كنديرها عباري صافي. هانتوما هاديك، وغنديرو واحد المعلقة ديال السنيده كبيرة هانتوما البنات باش يتحمر لينا البغرير وصافي. ودابا درنا 3 الكيسان ونص ديال السميده، غنديرو 4 الكيسان ونص ديال الماء. كنزيدو ديما كاس فوق العبار ديال اللي درنا ديال السميده. هانتوما الكاس الاول، والماء غادي يكون دافي دافي ما سخونش نهائيا. ها الكاس الثالث دابا، ها الرابع، وغنزيد نص كاس على حسب داك نص كاس ديال السميده اللي درنا. صافي كيجيكم البنات العبار هو هذاك. المهم دابا غادي نديرو الخليط في ال moulinex. المهم البنات في ال moulinex بقات تلوحوا واحد شوية ديال الماء لتحت باش ما يزلكمش الخليط القاع ديال ال moulinex، غير شوية ديال الماء لتحت واحد نص كاس هكذاك. انا الخليط ديالي غنقسمو على جوج ونطحن، وفاش نسالي الطحين غندير جوج خمارات في كل خلطه، غندير جوج خمارات صافي ونخليوه يرتاح. المهم غنشرب يعني من هذا ما نطحنوش الخميره هاد الحمراء ديال الحلويات، ما نطحنوش من départ حتى الاخر، حتى الاخر باش ما يتفقدش المفعول ديالها. الا نطحنوا الخليط ومن بعد نرجعوا لكم. كما كتشوفوا البنات، شوفوا هذه هي الاولى كيف تيقولوا لنا normalement راه الاولى ما كتصدقش. شوفوا تبارك الله هذه هي الاولى كيفاش خرجت تبارك الله، رائعة جدا. سلام البنات، نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، فيديو جديد نهار جديد. اليوم بغيت نبارطاجي معكم الاجواء اللي كندوزو في الصيف. donc كما كتشوفوا هاد الطبيله، بغيت نبارطاجي معكم هاد الطبيله ديال اليوم. donc كما كتشوفوا يعني في الاول ديال الفيديو غادي نخلي لكم الوصفة ديال البغرير اللي بغات الوصفة ديال ال brioche. donc غادي نخلي بعدا واحد الكلمة بعدا الاخت ديالي مريم. الحادقه الحادقه العائلة. البنات لاباس عليكم؟ بخير. كما كتشوفوا الحمد لله العائلة تجمعات وكلشي فرحان، وحنا راه مرحبين بالهام ومكبرين بها زعما على قد الحال وصافي، ماشي شي حاجة. كندوزو الاجواء ديال الصيف ديالنا، يعني ديما العائلة مجموعة الحمد لله. حنا صراحة كنبروفيتيو في الصيف اننا كنتجمعوا بعضياتنا. donc خواتاتي راهم كاملين مزوجين الحمد لله هنا في الحاجب. donc دائما هكذا surtout في العطلة كنتجمعوا الحمد لله، كدوز الامور بخير هكذا بيناتنا. وهذه الاخت ديالي وفاء. كي درتو البنات؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ جينا نشاركوا معكم كاسكروب ديالنا ومن يدي الحادقه ديالنا د العائلة مريم هي اللي دايرة لنا الحادقه صراحة. الله ما تنساوش تشجعوا الهام بال partage وتعاونوها في la vidéo ديالها، حتى هي راه كدير مسكينه مجهود باش تبارطاجي معكم اليوميات ديالها. وديما البنات like وال partage وشكرا، الله يحفظكم. الوالدة تعطيهم شي دعيوه؟ دعي معاهم. السلام عليكم البنات متابعين ديال الهام، الله يسهل عليكم، الله يعاونكم، نتمنى لكم التوفيق في حياتكم والرضا، الله يسهل عليكم، الله يرضي عليكم. ما تنساوش الهام، شجعوها وديروا la partage، abonnez abonnez، الله يرضي عليكم. donc هذه هي العائلة ديالي، شكرا مريم، شكرا العائلة. مازال ان شاء الله نشاركوا معكم يعني البداية الفيديوهات ديالنا غيتوقفوا على التشجيعات ديالكم، يعني نتمنىكم تشجعونا باش نعطيكم الكثير والكثير. حنا هادشي ما كنديروش زعما هكا غير باش نبانوا ولا شي حاجة، حنا كنحاولوا نعوضوا الهام على الايام اللي كتكون في الغربة، راك معها في الغربة صعيبة، كنحاولوا نعوضوها على الاجواء اللي كتكون هكاك في المغرب، باش حتى هي فاش كتمشي كيبقى عندها دوك الذكريات باللي. دوزات الحمد لله وقات زوينة مع العائلة، وهذا ما كاين البنات الحمد لله. اختي بغرير كيفاش جا، شوفي اختي الشهادة، شوفي تبارك الله راه وصفه ناجحة والله، ما كدير فيه لا force لا حتى شي حاجة كما شاركت معكم قبيلة، غير بالسميده كيجي بصراحة زوين واعر وما كيديرش حتى في المعدة. راه الام ديالي راه عندها المشكل ديال المصران هكذا كتاكلو ما كيدير لها حتى شي حاجة. شوفوا البنات، شوفوا البريوش كي داير. يلا شوفوا البريوش، شوف اللي بغات الوصفة د مريم البريوش ديالها هي الحادقه فيه صراحة كتسرع خطيرة يا البنات. وهنا البنات جيت باش نبارطاجي معكم ال cadeau اللي دارت لي الام ديالي. هاد الجليلبه هادي كما كتشوفوا كتجي على هاد الشكل هكذا، كتجي فيها يعني deux pièces، كتجي من التحت ومن الفوق كذلك. donc الله يخليها ليا ويخلي لكم حتى نتوما الامهات ديالكم والناس كذلك اللي توفوا ليهم والديهم، كنتمنوا الله سبحانه وتعالى في هاد النهار يرحمهم اجمعين يا ربي. donc الام راه ما تعوضها حتى شي واحد البنات، اللي عندهم مهم يتهلا فيها ويدير ما في وسعي كيف تنقولوا باش يرد لها ولو القليل من داكشي اللي درت على قبلنا. donc غنخليكم هنايا وغنقول لكم بسلامه والى فيديو قادم ان شاء الله.